السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على المقابلة بالسفارات الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالنقاط المهمة التي لازم أن نشتغل عليها بضوابط. إذن رسالتي إلى كل من هم طارحون الأسئلة عن أنهم متخوفون من المقابلة بالسفارة الأمريكية، هنا لا داعي للخوف، ندع الخوف جانبا ونؤكد على الثقة في النفس. في حالة أنه الثقة في النفس إن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام. أما في حالة أنه ليس لديكم الثقة في النفس يوم الموعد والمقابلة، ممكن أنكم تجدوا العراقيل بالطبع، وسوف نوضح لكم هذا. إذن الثقة في النفس ودورها المهم في الحصول على الفيزا يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. نؤكد يجب أن نجد الشخص المعني بالمقابلة أولا ملفه مكتمل، تتوفر فيه جميع الشروط والمؤهلات مكتملة. كذلك لازم أن نجد هذا الشخص المعني بالمقابلة منظم في محتوى، يعني المستندات التي لديه في ملفه، منظم في لباسه أي مظهره، منظم في الإجابة على الأسئلة التي سوف تطرح عليكم من طرف القنصل أو ضابط الهجرة يوم المقابلة. ونزيد عليها الثقة في النفس التي تكمل الإجراءات التي تتعلق بالمقابلة بخير وسلام بدون مشكل، وممكن للشخص المعني بالمقابلة أن تمر أموره مرور الكرام. كذلك نؤكد لازم أن نضع في الحسبان بأن جميع التأشيرات بدون استثناء، سواء أنت مقدم على فيزا هجرة مثلا لم شمل عائلي أو قرعة أمريكية أو فيزا استثمار أو إلى غير ذلك، ونزيد عليها التأشيرات لغير هجرة مثلا سواء سياحة، دراسة، علاج إلى غير ذلك. كل هذه التأشيرات بالطبع الشخص المعني بطلب هذه التأشيرات سوف يمر بإجراء مقابلة بالسفارة الأمريكية أي داخل السفارة الأمريكية. إذن الثقة في النفس لازم أن نجدها لدى جميع الإخوة الذين هم مقدمون على أنواع مختلفة من التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة، لكي تمر أموركم إن شاء الله مرور الكرام بدون عراقيل بدون مشاكل. إذن نؤكد يجب على كل من هو معني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية أن نجد لديه الثقة في نفسه على كل الأصعدة إذا أراد الحصول على الفيزا بنجاح. إذن يوم الموعد والمقابلة لازم على المعني بهذه المقابلة بالسفارة الأمريكية أن نجد المظهر الخارجي الذي يتعلق به أنيق، اللباس محترم، وننصح لكي يلبس لباس عادي مقبول. وبالطبع كل فرد منكم يعرف القصد من اللباس المحترم، ويجب الابتعاد عن اللباس الذي به صور أو ما شابه، لأنه هذا يظهر على مظهرك الخارجي يوم المقابلة. ويجب احترام الوقت الذي سوف تستقبل فيه يوم الموعد والمقابلة أمام القنصل أو ضابط الهجرة، أي نلبس لباس محترم مقبول، وهذا بالطبع يدخل في شخصيتك، والمظهر الخارجي هو يعبر عن شخصيتك أنت كمعني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية، وكما يقال لباسك مقياسك. ونؤكد بالابتعاد على القبعات والسراويل المرقعة، المهم اللباس المؤدب العادي
بعيد عن كل أشياء تلفت النظر، أي اللباس المشبوه في المظهر الخارجي ممكن أنكم تجتنبوه. وبالطبع نؤكد على اللباس المحترم يوم الموعد والمقابلة، وأنتم تعرفون ما هو اللباس المحترم الذي هو خالي من جميع الشبهات. أتمنى أن تكون النقطة الأولى واضحة. ننتقل إلى النقطة الثانية والتي هي مهمة، والتي تتعلق بالملف الذي سوف يرفقه معه المعني بالمقابلة. هنا نؤكد على الوثائق المهمة التي يجب على كل معني بالمقابلة أن ينظمها بطريقة منظمة في ملف نظيف، وثيقة بوثيقة، بدون وضع الوثائق في ملف متسخ، أو أن الأوراق مثلا نجدها مبعثرة. هذا قد يشكل مشكل في ظهور المستندات لدى القنصل أو ضابط الهجرة، وسوف يعطل عليكم توقيت المقابلة، وممكن أنه تثير الشكوك لدى ضابط الهجرة أو القنصل، لأنه المستندات التي هي غير مرتبة ممكن أننا نجد هذه الوثائق مبعثرة. هذا لن يسهل عليكم مرور المقابلة بسلاسة. لهذا يجب أن تنتبهوا لهذه الأشياء، ويجب أن نجد الملف منظم إذا أردتم الأمور أن تمر مرور الكرام يوم المقابلة، لأنه الملف هو محسوب على الظروف التي سوف تمرون بها يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. ننتقل إلى نقاط مهمة كذلك لازم أخذها بعين الاعتبار، ولازم اجتناب بعض الأشياء التي ممكن أنها تشكل عليكم مشكلا يوم الموعد والمقابلة داخل السفارة الأمريكية. يجب اجتناب مضغ العلكة، وكذلك بالنسبة للوقوف أمام القنصل يوم الموعد والمقابلة لازم أن نجده منظم محترم بدون النظر فوق أو تحت. لازم أن ننظر مباشرة في أعين القنصل. هذا بالطبع يوضح ويعطي احترام وتقدير إلى القنصل أو ضابط الهجرة مباشرة، ويسهل طريقة التواصل المباشر معك في إلقاء الأسئلة عليك. ونؤكد داخل السفارة الأمريكية يجب على المعني بالأمر عند وقوفه وجلوسه أن نجد هذا الوقوف والجلوس محترم. ونؤكد كذلك يوم الموعد والمقابلة سواء كنت منفرد أو متزوج بنفس الطريقة التي وضحناها لكم قبل قليل، كاحترام للقنصل وكاحترام داخل السفارة الأمريكية. سواء كنت منفردا أو متزوجا، نؤكد على الأزواج في حالة مثلا لديك مقابلة أنت وزوجتك أمام القنصل أو ضابط الهجرة، هنا الوقوف باستقامة مباشرة أمام القنصل، وهذا بالطبع سوف يجعل من القنصل يرتاح لك كمعني بالأمر أنت وزوجتك، وكذلك سوف يوضح للقنصل بأنك إنسان محترم، ويجب أن تكون زوجتك بالقرب منك متناسقة معك غير بعيدة عنك. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وبالطبع هم يأخذون هذه الأشياء ظاهريا بعين الاعتبار. أتمنى أن تكون هذه النقاط مؤكدة وواضحة. وننتقل كذلك إلى نقطة مهمة نؤكد عليها، وهي تظهر كمعاملة ظاهرية وتعبر عن شخصية الشخص المعني بالمقابلة. هنا أمام القنصل يجب أن نبتسم، كذلك إفشاء السلام أو المساء أو الصباح على حسب المقابلة والوقت الذي سوف تجرى فيه المقابلة. إذن الابتسامة وإفشاء السلام، أو مثلا صباح الخير أو مساء الخير، هذا لا يمنع أمام القنصل لكي يأخذ عليك صورة يعني محترمة توضح له بأنك تقدره، وتوضح له بأنه أنت إنسان محترم. لازم كذلك هذه الأشياء أخذها بعين الاعتبار. إذن بعدما وضحنا لكم الصفات التي لازم أن تتوفر في المعني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية،
هنا سوف يطلب منكم جواز السفر. بالطبع سوف تقوم بتسليم يعني جواز سفرك، وبالطبع هنا سوف تبدأ الأسئلة، والأسئلة على حسب الفيزا التي أنتم مقدمون عليها، سواء فيزا للهجرة أو فيزا لغير الهجرة، سواء مثلا مقدم على فيزا سياحة، دراسة، علاج إلى غير ذلك، أو أنك مقدم على لم شمل عائلي، أو مثلا قرعة أمريكية إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن هنا للتأكيد وللخلاصة وضحنا لكم لازم أن تتوفر فيكم الصفات المهمة إذا أردتم أن تمر يعني مقابلتكم بخير وسلام. أولا اللباس الخارجي لازم أن نجده محترم، نظيف، مقبول. كذلك لازم أن نجد الملف كذلك نظيف، منظم. الوثائق لازم أن نجدها يعني منظمة. ننتقل كذلك إلى الوقوف أو الجلوس داخل السفارة الأمريكية بشكل منظم ومحترم. المقابلة أمام القنصل الأمريكية نقابله يعني بالابتسامة، بإفشاء السلام أو مساء الخير أو صباح الخير. الوقوف كذلك بطريقة مستقيمة، النظر إلى أعين القنصل أو ضابط الهجرة بدون أننا نقوم يعني بخطف النظر جانبا أو فوق أو تحت. هذا ممكن أنه يطرح الشكوك لدى القنصل أو ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة. إذن نؤكد لازم النظر يعني النظر الثابت مباشرة في أعين القنصل أو ضابط الهجرة لكي تمر أموركم إن شاء الله بخير وسلام. وبالطبع لكي تنصتوا للأسئلة مباشرة بدون أنه تنظر جانبا أو فوق أو تحت، هذه الأشياء هي غير مرغوب فيها وغير مقبولة يوم الموعد والمقابلة، وهذا لكي تتم أموركم إن شاء الله بخير وسلام. نؤكد بالنسبة للابتسامة لازم أن نجدها خفيفة، وإن شاء الله أموركم تمر مرور الكرام. بالطبع هنا عندما سوف يطلب منك جواز السفر سوف نبدأ في طرح الأسئلة على المعني بالأمر. إذن هنا بالنسبة للأسئلة في حالة أن أمورك بخير ممكن أنك تجيب على الأسئلة بأريحية بدون الإطالة في الجواب، ونؤكد بالمختصر المفيد بدون أنه نطيل في الإجابة سين جيم. إذن كل هذه الأمور التي وضحناها لكم يجب الاشتغال عليها بنظام خطوة بخطوة، وهي تدخل في صلب إتمام الثقة في النفس التي يجب أن نجدها لديكم متوفرة في شخصيتكم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه كلما وجدنا المعني بالمقابلة تتوفر فيه جميع الشروط والمؤهلات مكتملة، زائد النقاط المهمة التي وضحناها لكم قبل قليل، وكذلك زائد بأنه لديه الثقة في نفسه، فإن شاء الله التأشيرة سوف تتحصل عليها بنجاح بدون عرقلة بدون مشكل. وكذلك نؤكد لازم على كل من هو مقبل على المقابلة بالسفارة الأمريكية أن تثق في نفسك، واعلم بأن هذا القنصل أو هذا ضابط الهجرة هم عبارة عن أناس موظف، ولازم أنك تحترمه، تحترم الوقت الذي هو كتاريخ وموعد لمقابلتك، وإن شاء الله أمورك سوف تمر مرور الكرام داخل السفارة الأمريكية بدون مشكل. المشكل هو عندما نجد بأن هذا الشخص المعني بالمقابلة لديه جميع يعني المؤهلات والشروط المتوفرة، والمشكل أنه ناقص في من الثقة في النفس. هنا ممكن أن يشكل على نفسه مشكل، ممكن أنه ينتقل إلى إجراء إداري، ممكن أنه كذلك يعطل وقته يوم الموعد والمقابلة بسبب عدم الثقة في النفس. إذن كل من هو مقبل على المقابلة بالسفارة الأمريكية وكنت أو كنت تتوفرون على جميع المؤهلات والشروط الموضوعة في هذه التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها، زائد بأنك والحمد لله لديك الثقة في نفسك، إن شاء الله فالتأشيرة
إن شاء الله هي من نصيبكم، وإن شاء الله سوف تتحصلون عليها بنجاح. ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.